بسم الله الرحمن الرحيم يا نور صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الإسرار وسيد الأبرار وعلى آله وصحبه المنورين وبارك وسلم اللهم نور بها سري وسريرتي وبصيري وبصيرتي ودنياي وأهلي وعيالي إلى يوم القيامة. بسم الله الرحمن الرحيم يا نور صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الإسرار وسيد الأبرار وعلى آله وصحبه المنورين وبارك وسلم اللهم نور بها سري وسريرتي وبصيري وبصيرتي ودنياي وأهلي وعيالي إلى يوم القيامة.